عزو لازم الفلوان شلا بخير وكيفتيليم. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم شطحه ديال البقر. درت لسان ديال البقر بطريقه جد سهله وبزاف بنين، والله تجي ما شاء الله. وما نطولش عليكم، بسم الله غادي نبداو. غسلت اللسان ديالي، غسلته حوالي 2 ولا 3 خطرات، غسلته مليح ومن بعد درته في لاكوكوط ودرت له شويه ديال الماء ودرت له شويه الملح، شويه التوابل، فلفل الكحل والكمون، ودرت له بصله قطعتها عشوائيا والروند، ودرت له مغرف كبير ديال الزيت باش ما يفيضش، وخليته يغلي. كي يغلي كامل حوالي 10 دقائق هكاك، نغلق عليه لاكوكوط ونخليه. من جهه اخرى غادي نحضروا الصوص ديالنا، صوص حمراء بالحميصه. عندي بصله كبيره مسكرفجه، وعندي شويه ديال الزروديه قطعتها دوائر بهذه الطريقه، كما تقدروا تستغنوا عليها، انا حبيت نديرها. وعندي كميه ديال الحميصه، حميصه طيبه. وعندي الطوماطيش حبه كبيره درتها في لاشواغ. وعندي مغرف كبير ديال الطماطم المصبره والروند. بالنسبه للتوابل عندي الفلفل الكحل والكمون وشويه ديال الكركم وراس ديال الحانوت والملح والزيت. هنا في لاكوكوط غادي ندير شويه ديال الزيت، وندير هذيك البصله والزروديه غادي يتقلاو مليح، نخليهم يتقلاو. من جهه اخرى كنت طفيت على اللسان ديالي وصفيته خليته يبرد باش نقيه. لازم تنحو هذيك القشره من الفوق، تجي فيه قشره بيضاء تنحوها بالموس ولا باليد، تنحى عادي، وقطعوها دي مخصوص صغار بهذه الطريقه. كي تقلى لي البصل والزروديه غادي نضيف هذاك اللسان ونخلطو مليح. هذاك اللسان خليته انا في لاكوكوط حوالي 30 دقائق هكاك. اللي ما يبغى اللي ما عندوش لاكوكوط عفوا يقدر يديرو في القدره العاديه ويخليه. كي غلى عليه حوالي 30 دقائق كما قلت لكم، نحيته وصفيته وخليته يبرد حتى وين يبرد باش تخدموه. ما تقدروش تخدموه هكاك سخون، لازم حتى وين يبرد. نقيته مليح، كي برد نقيته مليح، نحيت له هذيك القشره من الفوق، تجي قشره بيضه فوق هذاك اللسان، نحيتها كامل بالموس وبيديا وقطعته دو مورسو صغار. هنا في لاكوكوط كي تقلى لي هذاك البصل والزروديه غادي نضيف هذاك اللسان اللي قطعته دي مورسو، ونضيف التوابل. درت شويه ملح، شويه فلفل الكحل والكمون وشويه ديال الكركم وراس الحانوت ومغرف كبير ديال الطماطم المصبره، ودرت الروند. نخلط كامل المكونات مع بعض وندير هذيك الحميصه. اللي ما يبغيش يدير زروديه ما يديرش، انا نحب نديرها صراحه. يما في دارنا ما ديرش زروديه، دير فقط صوص حمراء مع الحميصه فقط، لكن انا نحب نزيد لها زروديه باش تعطيها بنه ولا اروع. شوفوا بهذه الطريقه كي تقلى لي مليح، كي تقلاو عفوا المليح غادي نمرق بالماء السخون. لازم الماء يكون سخون، مرقوا على حسب الكميه ديال اللسان ديالكم، على حسب الكميه اللي درتوها، مرقوه على حسب لا كونتيتي تخدم السبوزكار، نكون قارسين السبوزكار. فوالا دقيقه غتتجا، غادي نخليه يغلي حوالي 5 دقائق هكاك ونغلق لاكوكوط حوالي 20 دقائق ونحلها ونشوف اذا طاب صايي. اذا مخصوص ولا غادي نزيد له شويه. كي يمروا حوالي 20 دقائق نفتحها عليه ونشوف. والله غير جربوه ما غاديش تندموا، يجي ولا اروع، بزاف بنين ذايب كي الزبده، وغادي تشوفوه ان شاء الله في صحن التقديم. هاولي كي طاب اللسان ديال البقر ديالي، والله قد ما نحكي عليه قليل. جربوه نتوما اللي تعطوا لي خبر في التعليقات، وما تبخلونيش بهذاك اللايك وبارطاجيو لا فيديو بين الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. اللي جربها يقول لي في التعليقات. والله جا كي العسل هذاك اللسان طايب الزبده باسكو غليناه في لاكوكوط وعاود طيبته في لاكوكوط، جا ما شاء الله. وهذيك الحميصه طيبه وزرودي عطتها البنه ولاصوص خاطره ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وما نطولش عليكم. على بروشين فيديو ان شاء الله مع وصفه جديده ان شاء الله.